بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مثلا أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تزورا الحمد ربي نشكر خاطر أكو النعمة ديال دي الدونيث ضربي سيدي فكان في كلا قد نبضا كلمان الله في دار النغ نبض باش نزال نعمة خاطر أني السين قيمة النعمة وأني السين المنعم. ربي يقول إن شكرتم لأزيدنكم، ولم يفكر بنعمة يحمد ربي نادى الحمد لله تزورا ربي أسيفارك ذي النعمة سديفكا النعمة نيس ديفكا سيفك البركة أتسنرني وتذوم وعد. وفي الحديث القدسي الجليل أهل ذكري أهل مجالستي وأهل شكري أهل زيادتي. الحمد لله ربي نشكر مرة ثانية الشكر ثمثنا القائمين خدام هذه الزاوية المباركة، زاوية سيدي محمد علي والحاج هذه ربي فلاس، زاوية مباركة سجلت حضورها الفعال عبر تاريخ الجزائر المشرق، كانت حاضرة بعطاءاتها الكثيرة في المجال العلمي، في مجال تعليم القرآن، في المجال التربوي الأخلاقي، في مجال خدمة المجتمع، في جميع المجالات. والتاريخ يصنع والنجاح صناعة جماعية عملا بقوله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى. مد نظرك باش نسير فضل السابقين، وقد قال ربنا في سورة الحشر في الآية 10 ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربي عفو يغفر فضل مزورة يسالهم كان كاد المكثي المشايخ المكثي العلماء المكثي الطلبة المكثي وقاعد يقدشن أو معمر ثاقي ذين الله ثورة يثفريث الله يبارك. ومن خلال ثم عمر ثاقي أدري مشي ثم عمرين يقعمرن ثمورث النغل زير مرة يحرزن الدين يحرزن القرآن يصغر القرآن أثلث نعف ربي جميعا وذي يحفظ ربي القائمين الآن، لأنه النجاح عمل متواصل، العطاء متجدد مستمر. كونوا من السابقين أو كونوا من اللاحقين. وربنا قال في سورة البقرة الآية 237 ولا تنسوا الفضل بينكم. حذر تتسم الفضل لكل شريك. هذا كنا يقول بارك ربي في الدعوة. إن شاء الله الدرس نسميه المسلم الرسالي. المسلم الرسالي وكل نسلم ربي الحمد لله خاطر كل ماشي نسلم ذا غفل. أعظم نعمة نعمة الإسلام. يا ربي لقد أعطيتنا الإسلام ولم ندعوك فكيف تحرمنا الجنة ونحن ندعوك. هذا دعاء كان أحد العارفين قال كان يطوف حول الكعبة المشرفة ويسمع للناس الطوافين كل يدعو بما فتح الله عليه، يخدم الطواف يسلي كل يمشي يدعو ربي. إن يكسل غيون فلاح خاطر دعوة الخير فلاح نفقوها فلاح ذي العجل أشو يسينا يهضر كذا ربي الدعاء طواف حول الكعبة ينسى ربي كذا غيد أعظم نعمة بلا ما نستثريك نعمة الإسلام. إن يستورا أمشى حرمض سي الجنة وكنا قال غان السثور قل كان قوة اليقين ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. يا ربي لقد أعطيتنا الإسلام ولم ندعوك فكيف تحرمنا الجنة ونحن ندعوك. وقيل عارف قيني والله غير أبكاني هذا الدعاء
وين يستحرك تسا وين يفكاس ربي الحكمة يروح مباشرة للهدف. والإسلام أعظم نعمة. ربي قال في سورة المائدة: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. صافي نعمة كبيرة. وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذه كبيرة بزاف. وربنا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نعمة عظيمة. يلا مي كيفاش يكون المسلم رسالي؟ أمشاري لي نتا صاحب رسالة. صاحب رسالة. نجيب عن هذا السؤال من خلال الشروط أو المقتضيات الآتية. ما لا يدرك كله لا يترك جله. ثم زواروث باش بد ما يوض المسلم رسالي ان شاء الله غيجعل ربك سيسن المعاونه. ربي ديقر معاون تفوز دكفوز. وتعاونوا على البر والتقوى ويناد وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. سورة الذاريات الآية 55. أدي قرد السمي كثيث خاطر فهذا ما يتسوه ولكن فرصة ودي اسمي كثيوة إن شاء الله غيجعل ربي من الذاكرين غيجعل ربي من الغافلين. وربنا في سورة الأعراف الآية 205 ولا تكن من الغافلين. ودينا ولا تكن من الناسين. النسيان طبع بشري عادي. ثاثوث تسوياك تتصوض نورمال ميمي الظاليث تتصوض. لذلك لو مقارنة رقع نتظليث ذي رمضان تفض يونيو وظل من بعد يتسو كانت فيهم بمغار الله يرحمهم من رجال الصلح الكبار. الحياة يقولوا مغار كنت مغار تزيك تحتاج إلى دراسة حقيقة. تحتاج إلى دراسة باش نشوف طبيعة العلاقة القدر الاحترام كذا. ثاب مغار ثقيت حكات بس يعفر من مثنياك ثنا كي نواس مغاريس روحنا الزمن ترفعت دنت ثمغارين مغاران وكذا الفحاير وكذا يا عم يخدم نزيك انسى يوزام النافله يوزام الخميس هذا عدل فيولو فلاحي في كاس ندا في اللوض ويضيف كاس نديني غمان ثزرت هذا نسى يوزام يطفيني غمني يست فمغار ثني ستحان استني يا مغار في تشهر رمضان استقرا يا مغار استغفر انت سيقرا استغفر الله يا ربي انت مازال ثلاث نغاك يا مغار استغفر انت عاد سيقرا استغفر الله يا ربي نغار ربي عفويا مازال ثلاث مره ذا بلوض مره دينا ومن بعد يوذي يفهم ثوال استقرا يا مغار شهد سيقرا لا اله الا الله محمد رسول الله بعد المي وظن انسى مازال ثلاث الناس هي مغارسي صبحك تقارغ ايش تشهد رمضان اي الناس تشهد رمضان ايش ما تقرا استغفر شي هذا من ما نتعدين كل شيء تعدي معناه شغل في غاب التغميث هي الحياه البسيطه مثل حياه بسيطه تعسر الغلا او دوك لي بسيكولوج الدوني ثاك اكيد ثرثنا غديريت ثوره ولاش ما ولاش الايمان ان تسفري تواغيث أود علماء الدنيا كلهم أكين حياة معقدة أفرزت ألوانا من الجنون والهبل والعقد والله أود زيغ أنسقسي مغار نزي كم يتعشم ما شاء الله كل شيء سامبل بسيط ما روح الجامع ما شاء الله أروح أنت فلاح ثاكني ذرذع أطفني مهيران ذمهيران السرواثان أخدم ثيويزين أتذكيرا اسم ربي الجلسة والإنسان هكذا ماشي هكا أنا عاميه ذكر وعمل وإنتاج ما روح نرسخ كيف الحياة تتعسر فنينث غاس توعر ماشي داير سهلا ولاش تريسيتي ولاش كليماتيزور ولاش طوموبيل ولاش تراكتور ولاش والو مسالي النظام كيف كان السريت وزرت نسن يكثو ذرين ندفن فلان ثم عمرين ندفن الجوامع شو الفنان الايمان كنت تسمين فنان
فعلون السن رفدنا زرو أرمل السيمان باش تبنوا الجامع أن دار صغرنا ولا ربي سبحانه أن دار الظل نغالا العلم يلا صغارين وقيد الجامع صغاري سيدي خليل الجامع واذن ثم عمرتي الصغاري الرسالة ابن أبي زيد القيرواني وقيد صغاري ابن عاشر وقيد الموطأ إلا سمحتي في النوستالجيا كي مي إلى قاتيدنيني باش نقرا نصيغ رسالة ونحن نتحدث عن المسلم الرسالي باش انني الجيل بساب اللي الى ويروج ذا قران ولا بد ان يدرس لابد سلامة الآية ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان أعود ثلاث مثلا المسلم باش هذه لي رسالة صاحب رسالة لازم جملة من الشروط والمقتضيات واللوازم منها فمزواروث الإيمان تمزوار خاطر وقيد الساس وربنا يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله مع أن تغدي قرار المؤمنين فاكتسفوا ذي الإيمان نون حذر تسعون كان شطح كان الإيمان ردوا بلي ثاس فاكتس القوة أين كنت ساكن القوة الإيمان خدمت مثلا الحفاظ على العبادات محافظة على العبادات مطلوب تصلي رمضان العشور الحج ولي زمرني ياكل العبادات مع ذا العبادات اللي مقدور عليها مع كل التخفيفات المقررة من الناحية الفقهية إذن ملازمة العبادات عامل مقوي للإيمان خاطر الإنسان يكون دائم الاتصال مع ربه 5 صلوات ومناسك العبادات المفروضات والنوافل إلى غير ذلك عامل آخر يقوي الإيمان هو النظر والتدبر فيما خلق الخالق إخواني الأئمة وإخواني الحضور المسلمين جزاكم الله خير أتصغر قوله تعالى في سورة ياسين سبحان الذي معناها خلي مخك يحضر خلي القلب يحضر سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سورة ياسين الآية 36 وسورة فصلت الآية 53 سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق سورة الذاريات الآية 7 والسماء ذات الحبك سورة الذاريات الآية 20 وفي الأرض آيات للموقنين سورة الذاريات الآية 21 وفي أنفسكم أفلا تبصرون الآية 22 وفي السماء رزقكم وما توعدون الآية 49 ومن كل شيء خلقنا زوجين الآية 49 من سورة الذاريات تساوي الآية 36 من سورة ياسين الآية رقم 50 رب ذكر ففروا إلى الله الآية 55 وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين الآية 56 وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون رحلة بسيطة تمشطوح المخ غادي يسقم أوبليج غادي يسقم ولا يسقم إما إلا القرآن خاطينا نقرأه بلا تدبر بلا نظر ما ينفعش الأجر ثابت يقينا تقرأ ولكن التدبر مطلوب قل سيروا في الأرض فانظروا كما في سورة آل عمران وآيات كثيرة جدا إذن النتيجة كل ما يقوي الإيمان لابد ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب الذكر ملازمة الذكر يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا ماشي شويط كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا لذلك أجدادنا كانوا مرجعيات بامتياز ولا شام كانوا موفقين على الذكر أين تبغى ما رحنا السلوثن أتذكيرن ما رحنا المجرن تسويزي ربي ذكير ونسن تقولها ونسن كان ماشي هكا ما رحنا ذكرزن ما إلا تمغرة ما الفاتحة ما ذكر دائما ماذا شنت ذاقيت نسكسو يلا الفاتحة القرآن إلا دائما إلا ذكر دائم ما ثغال سمذياز لنا غفلح لنا يسفرغ دجان لا إله إلا الله محمد رسول الله قارنت بين أكثر من 50 مجتمع يفقه لغة الشعر والأدب
مجتمعنا احتل مراكز الصدارة. على بالكم هذه فقط إشارة، اللبوه بالإشارة يفهم. من الميفذا نسفروا إذ يا رب يهضر في التجرة في الفلاح هنا توجور اسم ربي الله، توجور اسم النبي عليه الصلاة والسلام الله. الصين فلاس من بعد هذا يكمل، أليس كذلك؟ ذي جماعا ولاش ولا يفدون وال ألما يصلى أغفى النبي صلى الله عليه وسلم. حاجات عجيبة جدا. هذه من توفيقات الله، هذه من عطاءات الله عز وجل. وعطاء الله لا حدود له، لا حدود له. يلا، إذن العامل الأول لتحقيق هذا المقصد هو الإيمان مع متطلباته ومستلزماته. وتكفي الإشارة إلا العامل والسين. العامل والسين مهم جدا. ما هو؟ هو العمل بمقتضى الشريعة. اختار الشريعة تدفعنا إلى أن نكون رساليين. خطر الشريعة ايش تبقى تخدم؟ كي تقول الشريعة الأصلان الكتاب والسنة ولا لا؟ ربي قال في سورة التوبة الآية 105 وقل اعملوا خدمة وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. لأن الشريعة هي أحكام تضبط حركة الإنسان. تقول لك صلي. ربي قال في سورة البقرة الآية 110 وأقيموا الصلاة. يفرقوا نصلي نغلا. خاطر ممكن نقول لك لا وسمعناها وسمعتوها أكيني ونكيني ما يخصني والو ولي وزدي تعاون غيك الليلا حمل غي وجيلا خصيصي والظليث أكد رمضان أكد العشور أكد الحج. أولا قد سلم من غلا تقطن أقل المدة. ربي يهديهم ويهدينا. لذلك الشيخ رمضان الله يذكره بالخير من سنان ظاهرة مسلم ما يصليش. مسلم يصلي ظاهرة خاصة في بلاد المغرب العربي. هو قاعد يتصوم أكثر، ربي قاعد يتظلم. عدد الصائمين أكبر بكثير من عدد المصلين بيقين. أمشي سنيننا إن يسنى المؤمنين يوانرو يفكاس الأردنوس خاطر يفهم لحد البوال يفكا الدواء المؤمنين يوانرو في الوقت قد يملا ما تشكين عودة تضرو ينسلم ورنتظلا. اسمع عجيب. أبري ثاقر الناس السوق ما يعمر ذي يفرو غاس ما يزنس الغلا مع انتهى السوق الدنيا ثدي سواسا ذي يفرو هكينا بنادم وين راكين في عندي الاخر. وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين سورة الذاريات الآية 55. لذلك الشريعة تضبط حركة الإنسان تدفعه دفعا إلى أن يحقق رسالته في الحياة. بمعنى سلام الآية فإن تزلف الزكاة في الآية نفسها الآية 110 الآية 110 من سورة البقرة. وكذلك الآية رقم 60 من سورة التوبة إنما الصدقات أي الزكوات للفقراء والمساكين العاملين عليها. معناتها لوريونتاسيون هاو توجيه هاي الأصناف الثمانية. القرآن هو الذي يتكلم يفرش أم بعد سورة المعارج الآية 24 25 والذين في أموالهم حق معلوم لمن؟ للسائل والمحروم. بعد يا ربي كيفاش نزكي وما نعرفوش النصاب؟ القرآن ما جاوبش، جاوبت السنة الوحي الثاني الموطأ الإمام مالك الحديث 540 هو اللي يقولنا لا في دو روت يعطينا خارطة الطريق. موطأ الإمام مالك إمام دار الهجرة عالم المدينة الحديث رقمه 580. وبعدين يا الإمام مالك شحال المقادير روح الحديث بعد 4 حديث مباشرة 584 يعطي لك بالتفاصيل. اقرأ ستجد وين ذان يوفى. لذلك شفت الشريعة لازم تكون رسالة كي تحكي لا في دروت لا بوصول. كان واحد كتب كتاب اسمه البوصلة القرآنية. البوصلة القرآنية
لا بوسول اكيد في كافريد اخذ في كافريد. ربي في سورة الجاثية الآية 18 آية 18 ثم جعلناك على الشريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. مولاش ستضيع تيه وضياع معنتها مولاش عرقني فردان. شحال وما يعرقني فردان أغدي يهضر ربي شحال وما يعرقني ليش فردان الدنيا كان ما لا يوني عرقاس وفريد يتقلق يعرقاس وفريد وما أدراك يعرقاس وفريد غير ربي سبحانه يعرقاس. ماشي كل الناس لنا في هذا ربي والله والو والله والو كارثة كبيرة من المنظرة شو نكسب من ولي وقال ما يعرقوا فريد يعرقاسني وفريد كوالو. إذا يستل الماكلة يقال الطوس نورمال وبلاك يقرأ كل علوم الدنيا عنده معارف ولكن لا يعرف الله ربو في السنالة مشكلة. لكذا باش نحمد ربي في الوقت نفسه إن ربي في سورة البقرة الآية 143 أديس مباشرة الشرط الثالث. العامل الأول الإيمان، العامل الثاني عامل الشرعي معنى العمل بتوجيهات أحكام الشريعة في الكتاب والسنة. العامل الثالث ما هو تحقيق الشهادة معنى لا يمكن المسلم أن يكون رساليا إلا إذا حقق شهادته لو تيمونياج ذهنيه. هل يمكن واحد يشهد وهو غائب؟ لا يمكن. يون كاين التاموان السنظ اللي حضر لكن جامي مي كيف تقبل شهادته؟ دائما نقول تعليق نقول له الأمر أمام القاضي سيتابعه جزائيا بجريمة تضليل العدالة. ايش بهذا؟ واحد يشهد وهو غائب صافي الشهادة تقتضي الحضور لا بريزونس الحضور. الدليل في سورة البقرة الآية 143 ربي ناد وكذلك جعلناكم أمة وسطا على لتكونوا شهداء على الناس لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. إذن وجد بثلاثة باختصار. العامل الرابع ما هو وهو مهم جدا أيضا هو العامل الدعوي. لازم واحد يدعو إلى الله لازم قاع كلنا دعاة كل واحد يدعو بما يعرف. النبي عليه الصلاة والسلام قال بلغوا عني ولو آية. ماشي غير اللي حفظتين حزب يدير الدعوة إلى الله لا واحد ماسون واحد كوافور والآخر شوفور والآخر فلاح كاع دعاة. طبيب يدير الدعوة طبيب ماشي يدير لي كونفيرونس في العيادة نتاعو نروح أنا وياك مرض نوصلوا عنده يرفد برك لاباراي السماعة يقول بسم الله يكفي وبعدين يدير كونسلطاسيون سوا تشخيص نتاعو بعد الفحص وبعدين يعطي لوردونونس يقول اديو ربي شفا. يكفي فقط يدعو إلى الله بلسان حاله لا بلسان مقاله. أليس كذلك؟ كيف شوفور طاكسي ممكن في الطريق يقول لك شي كلمة يجي واحد يدخل معاه مقلق وكا واش بك يا خويا. وهذه سمعت حكايات نادرة من النوادر تحس بتوفيق الله حاضر. مرة كان واحد يحكي قال لك جا واحد باين مقلق باين معول على كاش جريمة يعني بعيد الشر قال لي قلت له يا فلان خير ان شاء الله اني نشوفك شويه برك. قال ولدي اليوم معول الشيطان معمر راسه. وهذا قال له كلمه قال له ولدي كاين ربي يا اخي الدنيا هذه عندها واحد ولا لا انسان الشيطان عماه يصدغ لي الشيطان اي تخميم كان فاين الشمثم اسمك ثاثيت إلا ربي سلاف ربي ومن يتقي الله يجعل له مخرجا إنك ذكرته بما أعرف سميت غداش وسنا إنك يرقزينا يدك يبارك يا ربي بارك الله فيك فرضي دل عقلي ولا ضمي يدعو الله ممكن شرطه كان طاكسي أخر أنا لا الكلام الطيب نعم. ربي قال في سورة إبراهيم الآية 24 إلى غاية الآية 27 ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة أول زظن كشجرة
طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، إلى أن قال يثبت الله الذين آمنوا. يقول لك أنا ولا المثل العربي القديم يقول لك أعن أخاك ولو بالصوت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا، في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. لذلك إخواني هذا عامل ما قبل الأخير. الآن في الدعوة كي كتكلم تاع الدعوة نعطيكم بعض الآيات. مثلا ربي قال في سورة النحل الآية 125 قال ادع إلى سبيل ربك، ولكن سواش أعطانا ربي ذا الطريقة منهج بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. هذا ما كان، فيتجدد هذا الإيمان باستمرار وتكون مؤهلا لتكون شخصا رساليا أو مسلما رساليا. آخر عامل هو الفاعلية. من الأساتذة اللي يهضروا على الموضوع هذا بقوة ليفيكاسيتي هو الأستاذ مالك بن نبي الله يرحمه، من كبار علماء الدنيا، أستاذ جزائري اسمه مالك بن نبي، يهضر في الفاعلية حاجة عجيبة جدا. وهناك دول مثل ماليزيا تعترف الآن بمختلف الاعترافات باللي الحضارة نسن من أسبابها فكر مالك بن نبي. هذا كلامهم، كلام العقلاء، كلام العلماء نتاعهم يقرون ويعترفون، باش نقولوا باللي علماؤنا تركوا لنا كنوزا. هذا الرجل يعلمنا كيف نحقق الفاعلية، وقد ترجم ما قاله العز بن عبد السلام سلطان العلماء فيما ترك من تركة، وترجم ما تركه الإمام الآمدي. والوقت لا يسمح باش نعطي لكم الخيوط نوصلوا ما ترجم، ما كتبه صاحب الإحكام في أصول الأحكام الإمام الآمدي، وما كتبه صاحب الموافقات الشاطبي الله يرحمه ويرحم الجميع، وما كتبه محمد طاهر بن عاشور في مقاصد الشريعة، وما كتبه فلان وما كتبه فلان. والقائمة طويلة باش يعلمنا كيف نعمل بفاعلية بالإفيكاسيتي. وقارن سمي الآية 105 من سورة التوبة ربي وقل يعملوا فسيرى الله الخدمة راه يزر ربي ذا مزوارو لابد أن تتقن استقبالي تقارن يير الشغل يتسجل ذي فافيس فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بهذه الشروط وغيرها إن شاء الله تعالى يتحقق هذا المقام السامق وهذا المقصد الرفيع اللي هو الرسالة. كيف يكون المسلم رساليا؟ أخي تفربى فوز نعاون، لأن ربي قال وتعاونوا على البر والتقوى. ولا واحد يقدر يدير حضارة بنفسه أو بعقله، لابد أن يتعاون. وربي سبحانه النبي عليه الصلاة والسلام قال له هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. ربي أيده صلى الله عليه وسلم، ولكن ذكر المؤمنين، هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. ونحن أمرنا بأن نتعاون، وربي قال وتعاونوا على البر والتقوى. ربي يحفظكم ويستركم وينصركم، والسلام عليكم ورحمة الله.